بنتها عالمية. السلام عليكم، مباشرة من سوق المواشي ببلدية بورقيقة ولاية تيبازا. نشوفوا أهم الأسعار المواشي لنهار اليوم. كما راكم تشوفوا اليوم راه الغش، الله يبارك، اليوم نهار وحده راه الغش. حنشوفوا أهم الأسعار. السلام عليكم. سلام. واش عندك؟ عندي رخلان. رخلات. ايه. شحال عطاوك؟ هذه كوني 6 ملايين وهذه 32. وشحال مازال سويت البيع؟ قريب مش بعيد. كما سمعتوا الأسعار دوك نصوروهم. سمعنا فوتوا منا. ها هم كما سمعتوا الاسعار تاعهم. ها الله يبارك. نمشي الحج. كيما اليوم راه الغاشي ما تقدرش حتى تبوجي، الله يبارك، راهو غاشي كبير اليوم، راهو غاشي كبير اليوم. 3 ملايين ونص وانت 32. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راك الحاج؟ لا بأس الحمد لله. واش عندك؟ عندي نعجة عندها بنتها ها. نعجة بنتها. ايوه نعجة على ميلاد. على؟ على ميلاد حتولد. حتولد. طيب شحال الاسعار؟ سوات 13 ونص. جملة. اه هي وبنتها اه. 13 ونص هي وبنتها، وراح تولد للعلم، راح تولد هي وبنتها 13 ونص. 13 ونص. على ميلاد. مباشرة من سوق المواشي ببلدية بورقيقة ولاية تيبازا، باش تكونوا على علم. 13 ونص. ربي يجيب السوق. ان شاء الله. صحيح. كيما هنايا عطاو له 91، مازال سمعت بيه؟ مازال شوية. هنا عطاو له 91. ربي يجيب السوق ان شاء الله. شوفوا اسعار اخرى. كما قلت لكم اليوم ما تقدرش حتى تبوجي، اليوم راه غاشي كبير الله يبارك. شفت كيف داروا لها؟ راهو غاشي كبير اليوم. تراوزر الكروس. كما راكم تسمعوا الاكثرية يبيعوا بالجملة اليوم. كان والو لا نعيط لك. اسمعني. الحكيم هذا. راهو غاش كبير الله يبارك اليوم. اسمح لي. حتى معهما. واللي جابني السوق. صاحبي ما جاش. السلام عليكم. شحال عطاوك؟ 94. واش عندك قبل؟ كيف واش عندك؟ هذا واش؟ هذا اثنين. اثنين. وهذا تبعك؟ توعي. من ثاني شحال عطاو لك؟ 65. ومنا؟ هذا 94، هذا 9. كيما هذا 94، هذا 9، ومنا شحال قلت لي؟ 65. ومنا 65. في زوج. في زوج، اه. سوا 8. اها، كيما تشوفوا مباشرة من سوق المواشي ببلدية بورقيقة ولاية تيبازا. نعتذر عن جودة الصورة الكاميرا كاملة parce que السوق راهو غاشي كبير، الله يبارك، ما تقدرش حتى تبوش. هاي ساويين هذا؟ هذا سوا 94. ربي يجيب الصوت صح اخويا. ماشي بعيد عمي مالك. ها هي عطاو له 86. اسمح لي عمي شويه، لا اسمح لي غير شويه. ها يلا 86 ها. انا ما نزيدش دراهم نزيد. ها 86، عطاو له 86. ربي يجيب السوق خويا. عمي ربي يجازيك. نعتذر عن جودة الانترنت. 5000. شوفوا اسعار اخرى. بالله قلت نشوفوا من لا. شحال عطاك منه؟ شحال عطاك منه؟ 67. كما قلنا 67. مازال سويت البيع؟ زيد شويه. 67. شوفوا اسعار اخرى. شوفوا اسعار اخرى مباشرة من سوق المواشي، نعاود نكرر، ببلدية بورقيقة ولاية تيبازا. شوفوا اسعار اخرى. 8 8 ما هذا واحد شحال مسؤول الجملة؟